السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اغفر لهم وارحمهم برحمتك يا ارحم الراحمين وسائر المسلمين. اهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج قرار ازالة. اتباع احمد عمارة دايما فاكرين ان في عداء شخصي بيننا وبينه، وان اي كلام احنا بنقوله بيكون علشان ده في حقد دفين جوانا ضد الراجل الناجح ده. طيب اوكي يا جماعة، تعالوا ندردش النهارده شوية ونمسك موضوع واحد ونتكلم فيه، وحضرتك احكم بنفسك وتبين من كل اللي احنا بنقوله بس بحيادية تامة، وبعدها قول رأيك كما تحب. اللي يخلي صفحاتنا يجي عليها وعلى صفحة احمد عمارة نفسه تعليقات من ناس لما سمعت احمد عمارة بعدت تماما او توقفت عن الصلاة. دي مثلا صورة من صفحة احمد عمارة من واحدة حضرت الكورسات بتاعته ومع ذلك متكاسلة عن الصلاة، ودي صورة بتقول ان احمد عمارة شككها في الصلاة على النبي وشككها في الصلاة نفسها وبعدت عن ربنا بسبب سماعها لاحمد عمارة. ودي صورة لواحدة بتسمع امين صبري واحمد عمارة ما بقتش عارفة تصلي لانها تاهت، ما بقتش عارفة الطريقة الصحيحة اصلا للصلاة. ودي بتقول ان مؤسسة احمد عمارة في مدينة نصر قالوا لها الصلاة في اي وقت، يعني مش شرط تكون مرتبطة بوقت معين. نكتفي بالتعليقات دي ونسأل سؤال مهم جدا: ايه اللي يخلي ناس تسمع احمد عمارة وتقول انها بتصلي وملتزمة بالصلاة، وايه اللي يخلي برضو ناس تانية بتسمع لاحمد عمارة وتقول انا يا جماعة وقفت الصلاة او ما بقتش عارفة اصلا اصلي او بقت الصلاة مش ذات اهمية بالنسبة لي؟ المشكلة فين؟ المشكلة يا جماعة ان الشيطان مش بيخليك شيطان، بمعنى ان الشيطان بيقعد على الطريق الصحيح علشان يضلك، علشان يوجهك غلط وانت ماشي على الطريق الصحيح. هنلاقي ان الله سبحانه وتعالى حكى ما توعد به ابليس لبني ادم، قال فبما اغويتني لاقعدن لهم صراطك المستقيم. اوعى تفكر ان طريق الشيطان هو طريق واحد ومباشر ويجي يقول لك كده بشكل مباشر دلوقتي لازم توقف صلاة. لا، الشيطان له خطوات يخليك توقف بيها الصلاة، زي انه مثلا يقلل من اهميتها او يشكك في ان الصلاة فرض، او على الاقل يخليك تصلي بس بشكل خاطئ زي ما بيعمل مثلا منكر السنة. وخلينا ناخد تطبيق عملي. يعني الشيطان مثلا ممكن يقول لك ان الصلاة والصوم وكمان الحج وقراءة القرآن كل ده 2% فقط من العبادات. يعني انتبهي، مثلا في ناس بيصلي بيصوم بيزكي بيقرا قرآن وفاكر نفسه بيعمل عبادة. انا عايز افاجئه دلوقتي واقول له سميها باساميها، قول انا بعمل 2% من العبادة. 2%؟ 2% الحجم يعني انا الحجم بعمل البسيط قوي ده. وبعدين بقى انتبهي، ده لو بيعملها صح. جبت منين الكلام ده؟ لا مفيش، هي جدعنه مني كده. فيبدا يدمر اهميه الصلاه عندك ويخليها جزء صغير جدا جدا من العبادات. من طرق الشيطان برضو ان ممكن يقولك مثلا ان الصلاه والميديتيشن اللي هو التامل والحاجات دي هي مجرد اداه بتوصلك للمصدر اللي هو الله. وعمل ابحاث على الصلاه وعلى المديتيشن وعلى التامل يعني كل المديتيشن اللي هو التامل. ايوه. الصلاه طاقه ايجابيه. الصلاه هي اداه اتصال ما بين النفس واكبر مصدر في الكون وهو الله لشحن اكبر كميه طاقه ايجابيه. ما دام التامل والصلاه بيوصلوني للمصدر اللي هو الله، قول لي كده أصلي ليه؟ ألتزم بوقت محدد للصلاة ليه؟ طب ما أنا أعمل التأمل ده في أي وقت وخلاص. فبيسهل عليك ترك الصلاة المكتوبة والمفروضة عليك ويستبدلها جواك بالمديتيشن اللي هو التأمل، وتكون غير مقيد بوقت، لأن الاتنين مجرد أداة للوصول إلى المصدر، وبالطبع أنت هتختار الأسهل لأن العبادة قد يكون فيها مشقة. الشيطان مثلا ممكن يقول لك هدف الصلاة أصلا إنك توصل للنور، الطاقة الإيجابية. طب ما تيجي نعمل تأمل ونوصل للطاقة الإيجابية والصلاة بقى وقتها مش هتكون ضرورية. قال صلى الله عليه وسلم الطهور شطر الإيمان، والحمد لله الخلاصة في الآخر والصلاة نور. فحتى وصف الدين للصلاة هي إيه؟ يعني كأنه بيقول لنا إن الصلاة هي اتصال كونكشن عشان الحبل بينك وبين الله ينشأ بهذا الاتصال فتشحن نور. الهدف هو النور، الطاقة الإيجابية الرائعة المسمى النور مش الظلام. هدف الصلاة النور. طب لو بتوصل بدون صلاة هيبقى ايه أهمية الصلاة في الوقت ده؟ فمش ضروري ان الشيطان يقولك ما تصليش، بس هيقولك ان الصلاة مجرد أداة ويقدم لك معاها أدوات تانية وانت تختار براحتك يا سيدي اللي يناسبك ما دمت هتوصل لنفس الهدف. الشيطان هيقولك مثلا هدف الصلاة انك تنظف بيها الشكرات، وهتفهم ليه تم تشريع الصلاة
عشان اصلا تعمل الكلام ده. ولما تفهم الطاقة هتفهم ليه الصلاة بتشيل الذنوب ما بين كل صلاة والتانية، لانها بتنظف كل اللي دخل اصلا. تم تشريع الصلاة أصلا علشان تنظف الشكرات عند أحمد عمارة. طيب أنا أعمل جلسة تنظيف للشكرات، هيبقى إيه وقتها فايدة الصلاة؟ هتبقى إيه وقتها أهمية الصلاة؟ ما هو ده سؤال فعلا منطقي زي ما قلنا. أحمد عمارة بنفسه قال ما هو خلي بالكم هنا هتعرفوا بقى ان انت هتنظف الطاقة اللي جواك بخيالك وبالنفس مع الزفير احسن ما تخرج في شكل ألم. اهو هو ده بقى الشيطان بينظفها بالخيال. طب قول لي بقى اصلي ليه؟ اديني سبب واحد مقنع يخلي الناس تصلي بعد ما تسمع الكلام ده. عرفتوا ليه اغلب الناس اللي بيسمعوا بيتعمقوا في فكر احمد عمارة بيوصلوا لمرحلة الشك في الصلاة والدين عموما؟ طيب كل اللي فات ده كوم، واللي جاي ده كوم تاني خالص. اللي جاي ده هو الخلاصة اللي احمد عمارة عايزها من الناس اللي بتتابعه وبيسمعوا. صوم وصلي وزكي كمان وحج وكل حاجة، بس بالطريقة اللي انت شايفها صح. تعالوا نسمع الفيديو الكارثي ده. لن تجد في القرآن كله من أول آية لآخر آية طريقة عمل أي أمر ولا أمر واحد. قال لك استغفر ما قالش ازاي، قال لك صلي ما قالش ازاي، قال لك صوم ما قالش ازاي، قال لك حج ما قالش ازاي، قال لك زكي ما قالش ازاي، قال لك سبح ما قالش ازاي، ولا أي أمر فيه طريقة. ليه؟ فكر بمرحلتك واعمله، المهم تعمله بحسب ما انت فهمته. يعني لو عايز تصحى الصبح تعمل تأمل تنظف شكراتك، يبقى انت كده تمام التمام وعملت هدف الصلاة، لان الصلاة والشكرات بتوصلك لنفس الهدف، والاتنين دول مجرد أداة. هو ده احمد عمارة. انت بقى كإنسان منصف لو عرفت ان الشيطان هيوسوس لحد، تفتكر الشيطان ممكن يعمل ايه غير اللي بيعمله احمد عمارة ده؟ احمد عمارة بيعلم الناس الطاقة والتخيل والتأمل بكل التفاصيل، ويعملوا ايه بالظبط وامتى وفين وكل حاجة، وشايف ان الله ترك الباب لينا مفتوح في طريقة العبادة عموما. يعني من الاخر كده اتعلم من احمد عمارة اللي ربنا ما قالهوش. وده اكبر دليل عن احمد عمارة بينكر السنة. ليه؟ لان السنة هتقف عائق في طريق احمد عمارة. احمد عمارة اللي بيقول لك تفاصيل كل شيء في العبادات واعملها زي ما انت عايز، اللي هو اصلا عايزه احمد عمارة، وبيحشي وبيعبي بيه دماغ الناس. لكن السنة تقف عائق في طريق أحمد عمارة، لأن السنة فيها تفاصيل الصلاة والحج والصوم والعمرة والعبادات. علشان كده أحمد عمارة بيقول مدام هذا الأمر مش موجود في القرآن، فأنت بقى اعمله بمزاجك، اللي هو أصلا مزاجي أنا كأحمد عمارة، لأن أنا بفرغك من كل شيء وبفضي دماغك من كل شيء وببدأ أملاها باللي أنا كأحمد عمارة عايزه. وفي الآخر تلاقي أحمد عمارة يقول لك أنا مش بنكر السنة. الله، أما لما أنت أحمد عمارة تيجي تقول لي صلي وحج وزكي بمزاجك وطريقتك، الله، امال فين تفاصيل السنه اللي انت بتزعم يا احمد يا عماره انك مش بتنكرها؟ خليني ابدا بس الاول ان احنا متفقين مع العلماء الافاضل لان احنا عندنا هدف. الثوابت الدينيه لا يمكن حد يتعرض ليها، الحفاظ على الثوابت الدينيه، الله والرسول وسنه النبي صلى الله عليه وسلم. ولا ننكر السنه، ولا لانه أيوة. اول ما تتكلم عن الحديث بتكلم البعض هيقول لك ايه انت هدفك انكار السنه. هي دي بقى ان احنا هدفنا الحفاظ على دين الله الإسلامي والحفاظ على الصورة الراقية للإسلام كأفضل صورة تقدم للآخر حتى وللمسلمين أنفسهم. قد نختلف بقى في الوسيلة، وده اللي بيحصل فيه اختلافات. الطريقة اللي ازاي نقدم بها هذه الصورة دي اللي فيها اختلافات، وهنتناقش فيها أثناء الحلقة. ازاي مش بتنكر السنة، وازاي انت بتنكر كل تفاصيل العبادات اللي وردت في السنة؟ عرفتوا ان السنة بتقف في طريق احمد عمارة؟ طريقة الصلاة والحج والزكاة والعمرة وكل شيء موجودة في السنة. فاحمد عمارة يقول لك انا مش بنكر السنة. طب ما تاخد بالسنة وتشوف طريقة العبادات اللي علمها لنا النبي صلى الله عليه وسلم، اللي انزل عليه القرآن الكريم اللي انت بتزعم انك متمسك بيه. فتلاقي احمد عمارة يقول لك لا انا مش بنكر السنة، بس انا مش هاخد السنة. فطريقة يعني بصراحة تدل على ان احمد عمارة للاسف بيستغفل متابعيه، بيضحك على عقول متابعيه. ودي رسالة لاتباع احمد عمارة. عرفت دلوقتي ليه ان الشيطان مش ضروري يقول لك ما تصليش كده بشكل مباشر؟ عرفت الشيطان ممكن يقلل من اهمية الصلاة ويصغرها جدا جواك ويقول لك ان الصلاة دي ليست ذات اهمية. انا عايزك تقرأ الآية دي بعقلك وتسمعها بقلبك. الله سبحانه وتعالى يقول إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
فهل أنتم منتهون؟ لكن بفكر أحمد عمارة، وإيه يعني ما دامت الصلاة والصوم والحج 2% من العبادات، ما هو أنا كده لسه عندي 98%، وبالتالي مش مهم الصلاة ولا الصوم ولا الحج. الله سبحانه وتعالى أمرنا بالصلاة في القرآن الكريم اللي أحمد عمارة بيزعم إنه متمسك بيه. الله سبحانه وتعالى يقول: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لكن أحمد عمارة شايف إن الصلاة أصلا اتشرعت علشان الطاقة وتنظيف الشكرات وما إلى ذلك. طب قول لي أنت، أنا أصليها ليه؟ أختار ليه الأداة اللي هي الصلاة من وجهة أحمد عمارة لما يكون أنا عندي أدوات تانية، وربما تكون الأدوات التانية دي ما فيهاش قيود ولا فيها فروض ولا فيها أي ضوابط وأعملها بمزاجي؟ فاللي بيعمله أحمد عمارة ده نفس طريقة الشيطان، إنه مش هيجي يتصادم معاك ويقول لك وقف الصلاة دلوقتي مباشرة، لكن عن طريق بعض الخطوات هيبدأ يقلل ويصغر الصلاة في حياة المسلم علشان انت بنفسك تسيبها، او لو ما وصلتش للي عايزه احمد عمارة وفشل في هدفه بالنسبة لك ممكن تكون متمسك بيها فترة وممكن تسيبها فترة وما الى ذلك. فاللي بيعمله احمد عمارة بهذا الاسلوب انه بيدمرك نفسيا، بيسيبك مذبذب، بيزرع جواك الشك ويسيب الشك ياخد مجراه، وزي ما الشك ياخدك بقى يؤدي بيك للانتحار، للكفر، لأي حاجة مش مشكلة. صدقوني يا جماعة اللي بيعمله أحمد عمارة ده أخطر من اللي بيعمله النصاب، لأن النصاب بيسرق فلوسك، لكن أحمد عمارة بيسرق فلوسك وبيسرق دنيتك وبيسرق كمان آخرتك. خلص الحلقة، أسأل الله سبحانه وتعالى لنا وللجميع الهداية. لو أول مرة بتشوفنا ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، ولو قدرت تعمل استمرارية القناة ماديا من خلال لينك الباتريون أو ضغط على زر الإنساب أو شكرا تلاقيهم تحت في وصف الفيديو في أول تعليق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.